هنا تشوفوا على حريشه كي كتجي يعني زوينة وب le goût ديال ال vanille، يعني كتجي رائعة بصح. جربوها ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. السلام عليكم البنات، كي درتو؟ كي بقيتو شوية؟ كي درتو مع صحيحه؟ كي بقيتو مزيان؟ العائلة، الخوت، كلشي لاباس؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم حريشات صغيورين كيجيو زوينين، كيبغيو الدراري يفطروا بهم في الصباح ولا يديوهم معاهم للمدرسة، ولا كيكون جاي عندك شي حد ولا شي حاجة كديريهم وكتخليهم كينفعوا، كيجيو صغيورين احسن من ديك الكبيرة كتقطعها ولا بقات هكا كتضيع. على بركة الله، بسم الله. تنبداو. كناخذ 4 الكيسان ديال السميده الرقيقة ديال الكاس العنبه، ما يعادل نص كيلو. كناخذ معلقه صغيرة ديال الخميره بالحلويات، يعني ما يعادل ما يعادل كيس ديال 8 غرام. كناخذ نص معلقه صغيرة ديال الخميره ديال الخبز. الملح عندنا على حساب الذوق. كناخذ معلقه كبيرة ديال العسل، كناخذ كيس ديال السكر vanille، وكناخذ نص كاس ديال زيت العنبه، وكنبسبس المكونات مع بعضياتهم. حتى تندمج لنا المكونات كاملة مع بعضياتها. في اناء واحد اخر كناخذ حك ديال دانون ديال فاني، وكناخذ كاس ونص ديال الماء، كناخذ نحركوهم هكا كي كتشوفوا. من بعد كناخذوه نديروه على هذيك الحرشه ديالنا، وكنجي نخلطوا المكونات كاملة مع بعضياتها بهذا الشكل. نتوما البنات من بعد ما جمعتها كاملة خليتها واحد 5 دقائق بيد ما ارتاحت. دابا غادي ندوزو باش نبداو نشكلوها. كندير انايا في هاد الغطايه ديال الشكلاط، غادي ندهنها شوية بالزيت هكا، ونبقى ناخذ كمية. على حسب الغطايه اللي عندي. ونديرها كاملة هكا في السميده. من بعد كندوز كنشكلها هكا. وكندوز كنحطها هنايا نيشان مباشرة في المقله ديالي حتى تنتهي الكمية كاملة اللي عندي، باش ندوز ديك الساعة نديرها ان شاء الله طيب. هانتوما البنات، من بعد ما انتهيت بالكمية اللي عندي، حيت عندي المقله كبيرة جمعتها كاملة هنايا. دابا غادي ندوز باش نطيبها. غنوريكم الشكل ديالها كي كدير طيب، باش خصها طيب من الجهات بجوج. هانتوما ضروري خصكم تشعلوا عليها البوطه مهيله بزاف باش ما تحرق لكمش. هانتوما البنات كي كتشوفوا خصنا نبقاو نقلبوهم هكا ما حدهم باقيين باش كيطيبوا من لهنا ومن لهنا، غير بشوية كتقلبيهم من لهنا ومن لهنا حتى تيطيبوا. كتستمر على هذا الشكل حتى تيطيبوا. هانتوما البنات كنتمنى من الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش من les j'aime و les likes. شكرا لكم بزاف بزاف. هانتوما كي كتشوفوا 500 غرام ديال السميده حط لي هاد الكمية هادي، وراه كتجي زوينة وكتجي هشيشه بالمذاق ديال ال vanille. كنتمنى من الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم بزاف بزاف على المساندة ديالكم.